السلام عليكم طلبه، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله احنا مازالين في تتمه التيدي ديالنا الجينيتيك دي زابلوين نيميرو 4، واللي قلنا بالضبط انه كيتعلقنا بلي زاسك. دونك بالنسبه في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا ليكزيرسيس الثاني من هذا التيدي هذا، واللي كذلك حتى هو كيتعلقنا بلي زاسك، وفيه دي كيستيون مختلفين على ليكزيرسيس اللي ديجا شفناه في الفيديو اللي قبل من هذا. اذا باش بلا ما نطول عليكم اكثر نحاولوا نقراو ليكزيرسيس مجموعين وناخذوا لي دوني الاساسيين اللي غادي نستعملوا في الريبونس، ومن بعد ندوزو لي كيستيون والطريقه كيفاش نتعاملوا مع الاسئله. مي واحد حاجه قبل ما ندوزو الريبونس نحاولوا نديروا واحد الفهم مسبق، يعني ليكزيرسيس نحاولوا نخدموه قبل ما ندوزو الطريقه د الحل، باش نلاحظوا فين عندنا النقص، يعني باش نلاحظوا فين باقي لنا النقص بالنسبه لهاد لي زاسك. واذا كانت يعني شي حاجه مفهومه شي مزيان ولا باقي لكم النقص شي حاجه، بامكانكم نزلوها في لي كومونتير ومن بعد نناقشوها ان شاء الله. ودابا ندوزو نقراو ليكزيرسيس مجموعين. إذا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس داروا لنا فيه واحد ليتيد سور لي سبيس دو نوروسبورا، واللي هو عندنا واحد الكروازمون اونتر دو سوج دو جينوتيب. عندنا واحد سوج د هاد النوروسبورا عندها الجينوتيب دو بليس ا بي كروازي افيك ان اوتر سوج نوروسبورا، واللي الجينوتيب ديالها ان اي بليس. درنا هاد الكروازمون ما بين هاد لي دو سوج وعطاونا واحد ديسكوندونس اللي كتكوننا من سيت كلاس داسك. بالنسبه لهاد لي سيت كلاس داسك عندنا في التيدي ديالنا، انا ما قدرتش نكتبهم هنا يعني على حساب لي سباس ما غاديش يكفيني، لهذا من الاحسن انكم تخليو التيدي معكم قدامكم باش يعني في نفس الوقت تتبعوا معايا في الشرح، وفي نفس الوقت تشوفوا لي دوني اللي غادي ناخذو من التيدي. اذا قلنا درنا هاد الكروازمون ما بين هاد لي دو سوج وعطاونا سيت كلاس اللي عندنا في التيدي، وكل كلاس عنده البيرسونتاج ديالو. دونك دابا ندوزو لي كيستيون ونحاولوا نشوفوا كل كيستيون كيفاش غادي نتعاملوا معاه وشني المطلوب فيه. اذا بالنسبه لا بروميير كيستيون اللي كيقول pour chacun des deux loci NE et AD pris séparément donnés parmi les différentes classes ceux qui sont post-réduites et pré-réduites. يعني هنا بالنسبة لبروميير كيستيون كيطلب منك تحدد بالنسبة لهاد لي سيت كلاس تحدد فيهم شكون فيهم لي بري-réduites et لي post-réduites. وحنا يعني ديجا هضرنا في الكور في التيدي اللي داز قبل من هذا على كيفاش اننا كنحددوا البري ريدويت اي لي بوست ريدويت، كنلاحظوا على حساب ديك لي سبور اللي ترتبوا لنا. مثلا هنا عندنا لي بليس اي ان اي ا دي اي بليس، كنلاحظوا على حساب ديك الترتيب ديالهم. اذا جاونا مثلا مع بعضهم باغ اكزومبل عندنا بليس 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 4 لي بليس مع بعضهم اي ان اي لتحت مع بعضهم، هنا كنسميو ايتان بوست بري ريدويت حيت جاونا لا ميم ترتيب. وبالنسبه للبوست ريدويت كيكون عندهم ديك الترتيب مفرق، يعني باغ اكزومبل غير باغ اكزومبل انه يكون عندنا بليس بليس ان اي بليس بليس بليس، بحال هيدا ما كيكونش عندهم نفس الترتيب. هادو كنعتبروهم لي بوست ريدويت. دونك دابا ندوزو ريبونس د كيستيون ديالنا. قلنا عندنا بالنسبه لا بروميير كيستيون كيطلب منك انك تحدد في هاد لي سيت كلاس بالنسبه لي بوست ريدويت اي لي برو ريدويت. مي واحد حاجه زادوها لنا هنايا كيقولوا لنا باللي pour chacun des deux loci يعني ان اي ا بي بري سيباريمون، يعني غادي ندرسوهم مسيباريين، كل وحده غادي ندرسوها بوحدها. يعني غادي نحدد لي بوست ريدويت اي لي بري ريدويت بالنسبه لي زاسك اللي فيهم ان اي، وكذلك غادي نحدد لي بوست ريدويت اي لي برو ريدويت بالنسبه لي زاسك فيهم ادي. يعني هنا غادي نخدموا بهم مسيباريين. غادي نمشي لديك الاسك، مثلا عندي الكلاس الاولي غنمشي للاسك ديالو وغادي نقسم ديك جوج الاعمده، غنخدم بالنسبه ان اي وغادي نخدم بالنسبه لادي. دونك الطريقه اللي غادي نخدموا بها عندنا بالنسبه لي كلاس بري ريدويت بالنسبه لان اي، يعني غادي نلاحظوا في هاد لي دوني اللي عندنا هنا عندنا الا اي بي اي سي، يعني بالنسبه للكلاس ا اي بي اي سي هما ايتان بوست ايتان بري ريدويت، يعني ايتان كلاس بري ريدويت. علاش؟ حيت بالنسبه للعمود اللي في ان اي كتلاحظ بالنسبه للكلاس ا عندنا 4 بليس الفوق وعندنا 4 ان اي لتحت، هادو كيتعتبرونا ايتان بري ريدويت. بالنسبه لان اي حنا كندرسو دابا الاعمده اللي فيهم ان اي. بالنسبه لكلاس بي عاو كذلك نفس الشيء، عندنا لي بليس الفوق اي ان اي لتحت.
بالنسبه لي كلاس سي كذلك عاود نفس الشيء، عندنا لي بليس الفوق اي ان اي تحت. ملي كيكونوا يعني مجموعين مع بعضهم ما مفرقينش، هنا كنعتبروهم دي كلاس بخي ريدويت. ولي بيرسونتاج ديالهم اللي كيساوي لنا 899، يعني كنمشيو لديك كلاس ا اي بي اي سي كنجمعوا ديك لي بيرسونتاج ديالهم واللي كيعطينا 899. ودابا ندوزو للسوج الثانيه او لوسي الثاني اللي هو ا بي. بالنسبه ل بي لقينا لي كلاس بخي ريدويت ديالهم، عندنا ا اي بي اي دي. هنا كنرجعوا لي دوني عاود كنلاحظوا بالنسبه لي زاسك او لديك العمود اللي فيه ا بي اللي فيه ا دي، كنلاحظ لي كلاس لي بخي ريدويت ديالي فين متواجدين. بالنسبه ل عندنا 4 ا دي الفوق اي 4 بليس لتحت. اذا هنا عندي كلاس بخي ريدويت. علاش؟ حيت جاو مع بعضهم، عندنا 4 الفوقي مع بعضهم اي 4 لي بليس لتحت مع بعضهم. بالنسبه لكلاس بي عندنا 4 بليس الفوقي اي 4 ا دي لتحت نفس الشيء عاود ايتان بخي ريدويت. بالنسبه للكلاس سي عندنا تما بالنسبه للكلاس دي عندنا تما 4 ا دي الفوقي اي 4 بليس جاونا لتحت، هادو كيتعتبروا بخي ريدويت. مثلا غادي نجيو لكلاس سي، غادي نلاحظوا بالنسبه ل دي عندنا 2 بليس دو ا دي 2 بليس دو ا دي. هنا ما يمكنليش نعتبروا ايتام بخي ريدويت. علاش؟ حيت ما جاوش مرتبين، يعني ما جاوش 4 مع بعضهم الفوق ولا 4 مع بعضهم التحت، يعني جاو مفرقين. لهذا كيتعتبروا لنا من الكلاس اخر اللي هو بوست ريدويت. اذا البيرسونتاج بالنسبه لي كلاس بخي ريدويت ا دي كيساوي لنا 814. عاود كنديروا نفس الشيء، كنجمعوا ما بين البيرسونتاج للكلاس ا اي بي اي دي كيساوي لنا 814. هذه يعني الطريقه بالنسبه اننا نحدوا لي كلاس دو بخي ريدويت. ودابا ندوزو الثانيه كيفاش اننا نحدوا لي كلاس بوست ريدويت. كذلك عاود كندرسوا بالنسبه للوسي ان اي، عاود كندوزو ندرسوا بالنسبه للوسي ا دي. هنا بالنسبه للكلاس بوست ريدويت ان اي لقينا دي اي اف اي او اي جي. كيفاش لقيناهم؟ عاود كذلك نفس الطريقه كنمشي لي كلاس ديالي اللي عطاو لي هنا في لي دوني وكندرس العمود اللي في ان اي وكنلاحظ فين هما بوست ريدويت. لي بوست ريدويت قلنا انهم ما كيكونوش في نفس الترتيب. يعني مثلا عندي لا بروميير كلاس اللي هو دي، عندنا تماك لاحظ في العمود اللي في ان اي عندنا 2 بليس ان اي 2 بليس ان اي. هنا ما جاوناش في نفس الترتيب، لهذا كنعتبروا ايتان كلاس بوست ريدويت. كذلك بالنسبه للكلاس او اللي هو عندنا عاود نفس الشيء، عندنا 2 بليس ان اي 2 بليس ان اي، عاود كذلك كنعتبروا بوست ريدويت. لهذا كيبقاونا باربعه بهم، عندنا دي اي او اي اف اي جي عندهم نفس الشيء، عندهم 2 بليس ان اي 2 بليس ان اي، ما جاوش مرتبين مع بعضهم، يعني 4 كنعتبرهم باربعه بهم ايتان بوست ريدويت. وبالنسبه للبيرسونتاج ديالهم عندنا 5 زائد 90 زائد 1 زائد 5. دائما كدي معاهم لي بيرسونتاج، يعني لي كلاس ملي كتحدهم دائما كدي معاهم لي بيرسونتاج باش في لي كيستيون اللي ماجين غادي تستعملوا. وبالنسبه دابا باقي لنا لي كلاس بوست ريدويت بالنسبه ل دي، عاود نفس الشيء نفس الطريقه كنرجعوا عاود لي دوني لي زاسك هنا وكندرسوا الاعمده اللي فيهم دي، ولقينا عندنا لي كلاس هما سي اي او اي اف اي جي. عاود كذلك مثلا غير باغ اكزومبل غناخذوا عندنا السي، غادي نرجعوا لهنا غادي نلقاو عندنا 2 بليس دي 2 بليس دي، يعني هنا ما عندناش مرتبين، يعني لهذا غادي نعتبرهم ايتام بوست ريدويت. كذلك بالنسبه لي كلاس اخرين بحال مثلا عندنا الجي غادي نرجعوا العمود اللي فيه دي، غادي نشوف واش يعني في نفس الترتيب، يعني 4 الفوق و4 لتحت او لا. غادي نشوف عندي 2 بليس 4 دي 2 بليس. هنا هذا بوست ريدويت. علاش؟ حيت مثلا جاوني مفرقين، عندي دي 4 بليس دي. هذا باغ اكزومبل، هذا كاكزومبل. هنا هذا كاكزومبل. بالنسبه للكلاس جي جاونا العكس، جاونا هنا 2 بليس دي 2 بليس. هنا هذا العكس ديالو، بحال مثلا هذا كنعتبروه بوست ريدويت. علاش؟
حيت ما جاوليش في نفس الترتيب، يعني ما جاوليش 4 هنا بحال بعضهم و4 هنا بحال بعضهم. اذا كان جاولي 4 كنعتبرهم بخي ريدويد، مي هنا جاوني مختلفين غادي نعتبرهم بوست ريدويد. اولا مثلا اكزومبل اخر غادي يجي لي مثلا بليس ادي بليس اي بليس ادي هادو ايتام بوست ريدويد، يعني جاوني مختلفين في الترتيب ديالهم. حيت هنا بالنسبه لي بوست ريدويد ديك الغوكومبيني اللي كادوق اعلم او لا سيبيراسيون لي دو الي اللي كادوق اعلم في الدوزيام ديفيزيون دو لا ميوز. على هادشي كيعطيونا هاد السيباراسيون هادي. مي بالنسبه لبخي ريدويد ديك السيباراسيون لي زالي كادوق اعلم في بروميير ديفيزيون لهذا كيعطيونا ديك 4 يعني ما كيعطيوناش مفرقين بزاف. دونك هذه هي الطريقه كيفاش كنحددوا لي بخي ريدويد اي لي بوست ريدويد. ودائما قلت لكم يعني اي كلاس غادي تحدوه كديروا مع لي بيرسونتاج ديالهم باش يعني في لي كيستيون اللي ماجين كتستعملوهم. دابا حددنا لي بوست ريدويد اي لي بخي ريدويد بالنسبه لي دو لوسي بالنسبه ان اي ا دي. ودابا ندوزو للكيستيون الثاني واللي كيقول calculer la distance génétique de chaque loci avec son centromère. هنا بالنسبه لا دوزيام كيستيون كيطلب منك انك تحسب لا ديستونس جينيتيك بالنسبه لي دو لوسي، يعني غادي نحسبوا هنا دو ديستونس. حيت هنا عندنا دو لوسي غادي نحسبوا ما بين لوسي ديال ان اي افيك سونترومير دو الكروموزوم اي بالنسبه لنا لوسي ادي افيك سونترومير دو الكروموزوم. يعني كيفاش كنديروا؟ اول حاجه كننزلوا الغولاسيون دو ديستونس افيك واحد لوسي السونترومير كيفاش كنحسبوها، وعاد كنبدا نخدم. هنا بالنسبه للغولاسيون انني نحسب واحد ديستونس ما بين لوسي افيك سونترومير، شني كتساوي؟ دي كتساوي دائما هي لو نومبر دو بوست ريدويد فوا ان دومي sur total. وهذا الشيء كامل كنضربوه في 100. يعني الغولاسيون ديالي باش نحسب انني واحد ديستونس ما بين واحد لوسي اي سونترومير، شني كندير لو نومبر دو بوست ريدويد، يعني لي بيرسونتاج. باغ اكزومبل عندي هنايا دي بوست ريدويد، هذا هو لو نومبر لي بوست ريدويد، يعني هاد لي كلاس كاملين كنجمع البيرسونتاج ديالهم وكنضربوه في 1/2 وكنقسم على التوتال اللي هو يعني لي بوست ريدويد مع لي بري ريدويد. يعني كنجمع البيرسونتاج ديك لوسي بالنسبه لي بوست ريدويد اي لي بري ريدويد هو التوتال ديالي، وديك الشيء كامل كنضربو في 100. هذه هي الطريقه كيفاش كنحسب ديستونس اونتر لوسي اي سونترومير. اذا دابا ندوزو للريبونس كيستيون ديالنا. عندنا دوزيام كيستيون الكالكول دي ديستونس جينيتيك، يعني غادي نحسبوا الديستونس جينيتيك بالنسبه لي دو لوسي. بالنسبه لا بروميير لوسي عندنا دي اونتر ان اي افيك سونترومير، شنو غادي تساوي لنا؟ غادي تساوي لنا لي نومبر لي بوست ريدويد، يعني المجموع لي بوست ريدويد واللي هو هذا. عندنا بالنسبه لي بوست ريدويد ان اي 5 زائد 90 زائد 1 زائد 5 واللي هي هذه مضروبه في 1/2 على التوتال اللي هو 100. يعني كنجمع هاد لي بيرسونتاج هذه مع البخي ريدويد اللي هي 899 كتعطي لي 1000. هنا كذلك عاود كندرس كل واحد بحدو، كندرس ان اي بوحده وكندرس لي بيرسونتاج دو ادي بوحده، ومن بعد كنضرب هادشي كامل اللي كننزلو هنا كنضرب في 100 واللي كتعطي لي 5.55 سنتيمتر. هذه هي الديستونس اونتر ان اي اي سونترومير، يعني ديك المركز ديال الكروموزوم. اي باغ اكزومبل عندنا ديك ان اي متواجده هنا، هاد الديستونس اللي كتفصل ما بين هاد السونترومير اي ان اي كتساوي 5.55 سنتيمتر. هذه بالنسبه ان اي. دابا كندوزو للوسي الثاني واللي هو ادي، عاود كذلك كنطبقوا معاه نفس الغولاسيون، غير لي بيرسونتاج اللي كيتبدلوا لنا. عندنا الديستونس اونتر ادي يعني لوسي ادي افيك سونترومير كتساوي لنا النومبر لي بوست ريدويد، يعني لي بيرسونتاج لي بوست ريدويد بالنسبه لادي اللي هو هذا 90 زائد 90 زائد 1 زائد 5 مضروبه في 1/2 على التوتال. والتوتال عاود كذلك ندير نفس الشيء، كنجمع لي بيرسونتاج لي بوست ريدويد مع لي بيرسونتاج لي بري ريدويد بالنسبه لادي واللي كذلك كتعطي لي 1000.
من بعد هادشي كامل كنضربو في 100 واللي كتساوي لي 9.30 سنتيمتر. يعني كذلك نفس الشيء هنايا الديستونس اللي غادي توصل لي ما بين ادي اي سنترومير كتساوي لي 90 سنتيمتر. يعني عندي السنترومير هنا وعندي ادي هنا، اي بالنسبه لان اي غتجي في الوسط مثلا هنايا، حيت كاينه مسافه ما بيناتهم. عندنا ادي السنترومير كتوصلنا حتى ل 9.30، اي بالنسبه لان اي والسنترومير كتجينا غير 5.55. مثلا اذا طلب منك تعدل يعني ديك لي كارت فاكتوريال بين هذا السنترومير اي هاد لي دولوسي، كنعدلو يعني باغ اكزومبل هذا هو الكروموزوم ديالنا، هذا هو السنترومير، هنا كتجي لي ان اي، هنا كتجي ادي. علاش؟ حيت المسافه غير كتقريب، هنا كتجينا 5.55 سنتيمتر، مي ما بين هنا وهنا كتجينا 9.30 سنتيمتر. يعني كاين واحد التباعد بيناتهم. اذا هذه هي الطريقه كيفاش كنحسبوا الديستونس، وهذه يعني هي المسافه ما بين سنترومير اي هاد لي دو لوسي ان اي ادي. وكنعاود نركز على هاد الغولاسيون بالنسبه للديستونس ما بين لوسي اي سنترومير، هذه هي اللي كنستعملوا النومبر ديال لي بوست ريدويت في 1/2 على التوتال مضروبه في 100. وما عندها يعني حتى شي غولاسيون واحده اخرى ولا يعني غادي تقلب لك لي غولاسيون، هذه اللي كنستعملوا دائما. ودابا ندوزو التتمه ديال لي كيستيون ديالنا واللي هو كيستيون 3. إذا بالنسبة لا كيستيون 3 اللي هو آخر كيستيون في هذا ليكزارسيس كيقول لي دو لوسي سونتي لي سي وي كالكولي لا ديستونس اونتر او اي دوني لا كارت فاكتوريال. يعني هنا بالنسبة لهاد الكيستيون 3 كيطلب منك تحدد واش هاد لي دو لوسي يعني ان اي ادي واش لي او لا. وإذا كانوا لي يعني سي وي كالكولي لا ديستونس اونتر لي دو لوسي، يعني خصك تحسب لا ديستونس اونتر ما بين ان اي ادي. اي من بعد دوني لا كارت فاكتوريال، انك تعطي لا كارت فاكتوريال ما بين هاد لي دو لوسي اي لي سنترومير. وباش نعطيو لا كارت فاكتوريال كنستعملوا ديك لي ديستونس اللي حسبنا في الكيستيون اللي قبل هذا واللي غادي نحسبوا في هاد الكيستيون هذا. دونك بالنسبه حنا باش نحددوا واش هاد لوسي سون لي ولا انديبوندون، اول حاجه كنديروها هي كنحددوا دي تيب بارونتال اي دي تيب دو ريكومبينون اي دي تيب تيترا. يعني خصنا ضروري نحددوا من هاد لي كلاس اللي عطاونا ديك 7 لي كلاس، خاصنا نحددوا فيهم هاد لي 3 تيب باش من بعد كنقارنوا الفريكونس دي تيب دو بارونتال مع الفريكونس دي تيب دو ريكومبينون، وكنلاحظوا اذا كانوا متساويين كيعني باللي هذا لي دو لوسي سون انديبوندون. مي اذا كانوا يعني مختلفين، يعني عندنا البيرسونتاج دي تيب بارونتال ماشي هو نفس البيرسونتاج دي تيب ريكومبيني، هنا كنقول باللي هاد لي دو لوسي ان اي ادي سون لي. دونك الطريقه اللي كنحدوهم بها حنا عندنا الكيستيون ديالنا 3 هو لي دو لوسي سون لي او نو، يعني واش مرتبطين او لا. قلنا اول حاجه كنديروها هي كنحدو دي تيب دو بارونتال اي دي تيب دو ريكومبينون اي كذلك تيترا تيب. هادو كيفاش كنديرو نحدوهم؟ كنحدوهم انطلاقا من هاد لي كلاس اللي عطاونا في ليكزارسيس. يعني كنشوفوا ديال بارونتال فين هما، كنشوفوا ديال ريكومبينون، وكنشوفوا ديال تيترا. كيفاش كندير نحدهم؟ بالنسبه لدي تيب ديال بارونتال كيكونوا ديك لي زاسك اللي عندنا كيكونوا عكس بعضهم. باغ اكزومبل عندنا الا عندنا 4 بليس فوق ان اي تحت اي 4 ادي الفوق اي 4 بليس نتاع. هذه بالنسبه للكلاس ا. بالنسبه للكلاس الثاني واللي هو بارونتال كذلك هو الكلاس او، كيكون عندنا 2 بليس ان اي 2 بليس ان اي، والاسك الثاني غادي يكون العكس ديالو، يعني ادي 2 بليس ادي 2 بليس. انا نشرح لكم اكثر. بالنسبه للبارونتال مثلا في الاكس الاولي عندي 4 بليس، هنا عندي ان اي ان اي ان اي اي ان اي. هنا هذا بالنسبه للاسك الاولي. الاكس الثاني غادي يكون العكس هذا، يعني غادي يكون عندنا ادي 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 اي ادي، وهنا عندنا 4 بليس. هذا بالنسبه ايتان تيب بارونتال. علاش؟ حيت بالنسبه للاكس الاولي هو العكس الاكس الثاني. كذلك عندنا التيب الاخر واللي هو مثلا بليس بليس ان اي
ان اي بليس ان اي صافي. هذا هو الاسك الاولي. والاسك الثاني شنو غادي يكون العكس هذا، يعني غادي نبداو ادي بليس ادي بليس. هذا ايتان تيب بارونتال، يعني كيكون عندنا الاكس الاولي والثاني كيكون يعني بحال العكس ديالو. بدينا هنا بلي بليس، في الثاني بدينا بادي. هنا كذلك بدينا هنا بكاتر بليس، في الثاني بدينا بكاتر ادي. هادو ايتان تيب بارونتال، لهذا درناهم هنا عندنا. بالنسبه للكلاس ا الكلاس او ايتان دي تيب بارونتال، واللي بيرسونتاج ديالهم قلنا دائما كنديو معاهم لي بيرسونتاج اللي عندنا. بالنسبه للكلاس ا 808 زائد 90 بالنسبه لاو، واللي هي كتساوي 898. هذا بالنسبه للدي تيب بارونتال. بالنسبه للدي تيب دو كومبينو كيفاش عاود كنحدوهم؟ كذلك كنحدوهم انطلاقا من هاد لي زاس، واللي لقينا عندنا الكلاس بي اي اف ايتان تيب دو بارونتال. هنا يعني كيفاش درنا حددناهم؟ بالنسبه لقينا باللي دو كومبينو يعني بي اي اف ايتان دي تيب دو كومبينو. والطريقه اللي حددنا بها هي بالنسبه للغو كومبينو كيكونوا متشابهين. يعني اذا كان عندنا في الاسك الاولي 4 بليس الفوق اي 4 ان اي تحت، في الاكس الثاني غيكون نفس الشيء، عندنا 4 بليس الفوق اي 4 ادي لتحت. مثلا غادي نمشيو نبي، غتلاحظوا في الاسك اللي فيه بي عندنا لي بليس جاونا في اتجاه فوقي، بالنسبه لان اي ادي جاونا في اتجاه تحتي، لهذا ايتان تيب دو كومبينو. كذلك بالنسبه للكلاس اف، اذا لاحظتوا عندنا في الكلاس اف جانا عاود الاكزومبل الثاني، عندنا دو بليس ان اي ادي اي دو بليس وكذلك لتحت عندنا ان اي ادي. هادو بالنسبه يعني لي تيب دو كومبينو، يعني كيكون الاسك الاولي متشابه في الترتيب مع الاكس الثاني. مثلا هنا غادي نديرو يعني باش نوضحو اكثر. بالنسبه للاسك دو كومبينو كيفاش كنحدوه؟ يا اما غادي يجينا عندنا 4 بليس اي ان اي. هنا غادي يكون عندنا الاسك الاولي باغ اكزومبل بحال هذا الشكل، الاسك الثاني ديالو غادي يكون في نفس الترتيب، يعني غادي يكون عندنا 4 بليس اي 4 بليس ادي اي ادي. هذا بالنسبه للاكزومبل الاولي دي تيب دو كومبينو، يعني كيكون عندنا الفوقيين بحال بعضهم كذلك تحتيين نفس الشيء. هنا بالنسبه للتيب الثاني عندنا يا اما يجينا دو بليس ان اي دو بليس ان اي. هذا بالنسبه للاسك الاولي. الاسك الثاني غادي يجي في نفس الترتيب ديال الاولي، يعني غادي يجينا دو بليس ادي اي. بالنسبه لهذا غادي يجينا بليس ان ادي. هذا بالنسبه للدي تيب دو كومبيني. يعني اذا لاحظتوا لي دو اسك كيكونوا ماشيين في لا ميم ترتيب، يعني كيكون عندهم نفس الترتيب. بداونا بلي بلس، هنا غادي يبدا لنا الثاني بلي بليس، كذلك عاود هنايا بدانا بلي بليس، هنا قلبنا ان اي، هنا غادي تكون ادي، يعني كيكونوا في نفس الترتيب. هادو بالنسبه لي تيب دو كومبيني. اي بالنسبه لي تيب تيتراتيب كيكونوا عندنا لقينا لي كلاس سي لي كلاس دي لي كلاس جي. اذا جيتي لاحظتي هنا في لي دوني يعني في لي زي كلاس اللي عطاونا غادي تلاحظ كيكون عندهم ترتيب مختلف، يعني بالنسبه للاسك الاولي ما كيكونش نفس الترتيب ديال الاسك الثاني. هادو كنسميوهم ايتان تيتراتيب. بحال مثلا عندنا بالنسبه للكلاس سي غادي تلاحظ باللي عندي في الاسك الاولي عندي 4 لي بليس لتحت 4 ان لتحت، مي في الاسك الثاني عندي دو بليس ادي، يعني ماشي نفس الترتيب مختلفين، لهذا كنعتبرهم التيب تيتراتيب. اذا هادو هما كيفاش كنحدوا يعني هاد لي تيب ديالنا. يعني بالنسبه للبارونتال قلنا يا اما يجيونا منعكسين، يعني مثلا الاسك الاولي في الترتيب والثاني في العكس ديالو، وكذلك بالنسبه للتيب دي دو كومبينو يا اما يكونوا يعني في نفس الترتيب، او لا مثلا عندنا دو بليس دو ان اي دو بليس دو ان اي، الاسك الثاني غيجي نفس الترتيب ديالو. وبالنسبه للتيتراتيب كيكونوا يعني مختلفين، الاسك الاولي ما كيكونش نفس الترتيب ديال الاسك الثاني.
وهيدا كيفاش كنحددوا لي زاسك يعني لي تيب دو بارونتال دو ريكومبينو تيترا واللي ديجا شرحناهم يعني ديطايينا فيهم مزيان في الفيديو ديال الكور. دونك ملي كنحدد هذا لي تيب ديالي وكندير لي بيرسونتاج ديالهم، هنا كنجي باش نحدد واش هاد لي دولوسي يعني ان اي ا دي واش لي او لا. قلنا كيفاش كنحدوهم، كنقارنوا ما بين الفريكونس د دي تيب بارونتال مع الفريكونس د دي تيب دو ريكومبينو. هنا شني كنقول؟ On a les fréquences pour les D types parental et les D types recombinants ne sont pas la même. يعني ماشي نفسه. علاش؟ حيت هنا بالنسبة للفريكونس البارونتال كيساوي لي 898، يعني كنجمعوا الفريكونس هادي مع هادي. مي بالنسبة للفريكونس الريكومبيني كيساوي لي جوج. هنا يعني كاين فرق كبير بيناتهم، يعني ما كيساويوش بعضهم. اذا شنو كنستنتج؟ دونك لي دولوسي سون لي، يعني لي دولوسي ان اي ا دي مرتبطين. دائما ملي كيكون عندنا لي بورسونتاج بالنسبه لدي بارونتال لي دي الريكومبينون ماشي متساويين، كيكون عندنا لي دولوسي مرتبطين. مي اذا جاونا متساويين يعني بحال بعضهم او لا بالتقريب يعني قرابين بعضهم بزاف، هنا كيكونوا انديبوندو يعني مرتبطين. دونك دابا حددنا لي دولوسي باللي هما لي، هذه بارتي الاولى السؤال. مي بارتي الثانيه كيقول لك اذا كانوا لي كالكولي لا ديستونس اونتر لي دولوسي، يعني نحسبوا الديستونس ما بين ان اي ا دي. دونك حنا باش نحسبوا كالكولي لا ديستونس اونتر او، باش نحسبوا الديستونس ما بيناتهم كنطبقوا الغولاسيون ديالها واللي هي الدي كتساوي لنا الدي الريكومبينون، يعني الدي تيب الفريكونس ديال الدي تيب الريكومبينون زائد 1 على 2 فوا الفريكونس ديال التيترا تيب سيغ التوتال، يعني التوتال ديال لي فريكونس كاملين فوا 100 واللي كتعطي لي الريزلتا ديالي. يعني هنا باش نخرج هذه باش ندير لها التطبيق العددي شنو كندير؟ بالنسبه لدي ريكومبينو لي فريكونس ديال دي ريكومبينو كنرجع لي تيب ديالي اللي هما بي اي اف، كنلاحظ الفريكونس ديالهم اللي 1 زائد 1 واللي هو 2. اذا كنزلوا هنا لي فريكونس ديال دي ريكومبينو عندي 1 زائد 1 زائد 1 على 2 فوا التيترا لي تيب دو التيترا. هنا كندير يعني عاو كذلك الفريكونس ديالهم اللي هو 90 زائد 50 زائد 5 زائد 5 كنعوضها في بلاصه التيترا واللي هي 90 زائد 5 زائد 5 سور التوتال اللي هو الف. التوتال كنجمع هاد لي 3 تيب مع بعضهم، يعني بالنسبه لدي بارونتال دي دروكومبينو اي تيترا، هذا هو التوتال ديالي. وهادشي كامل كنضربو في 100 يعني فوا 100. من بعد كتخرج لي الديستونس ما بين ان اي ا دي واللي هي كتساوي لنا 5.2 سنتيمتر. هذه هي الديستونس اونتر لي دولوسي ان اي ا دي. دونك دابا انا حددت الديستونس ما بين ان اي ا دي، وديجا في الكيستيون اللي قبل من هذا حددت الديستونس ما بين سنترومير اي ان اي سنترومير اي ا دي. دابا بامكاني انني نعمل لا كارت فاكتوريال. دونك لا كارت فاكتوريال شنو هي؟ عندنا كارت فاكتوريال، عندنا الديستونس ما بين سنترومير اي ا دي لقيناها 9.30 سنتيمتر، اي الديستونس ما بين سنترومير اي ان اي لقيناها 5.55 سنتيمتر، اي الديستونس اونتر لي دو لوسي يعني ان اي ا دي كتساوي لنا 5.20 سنتيمتر. اذا هذه هي لا كارت فاكتوريال ديالنا، يعني ملي كنحسبوا لي ديستونس ديالنا في لي كيستيون اللي شفناهم ديجا كنطبقوهم على واحد الكروموزوم يعني كشيمه. وهيدا كيفاش كنحسبوا الديستونس اونتر لي دو لوسي. ودابا الشباب كنكونوا وصلنا لنهايه ديال ليكزيرسيس ديالنا، واذا كانت شي حاجه يعني ما مفهوماش ولا ما واضحاش مزيان بامكانكم نزلوها في لي كومونتير ونناقشوها ان شاء الله. والله يعاون والله يوفق الجميع، ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي تتم هذا التيب.